Sport, Popo Sport, Topo Sport, Topo Sport, Popo Sport, Popo Sport. سلام زخوركم تخطاتلتي على توزينا سبورت النهو سناي مكتتال مزاي برازيلاوي نايكم فتكعي بارسلونا رافينيا عرستفت إيرولو أبزلو غزي اتاس بانيويت كلب انتس عمنو كامب كم تسنحوت أمامينا انتس انتقدون سأغم يبولوني لا أبشبت بر كمزي أتو تغليزهم راديو كاتالونيا بارسا دحر مودة وانش عالم أمزات تسعاتي عمل كيتا ناي مودة توسانا كتوسد مخانا أردي علام قدم خلت عمتات عيني او ديقنالو كاب زنبرا السعوداويان كلبات حنت زخونت الهلال ابز كرامات 8 مليون ايرو حيزا نامنو كامب قريبا كم زلا منشطات سردهم بارسا مستا السعوداويت كلب صبوق ناي مردع كونتات انتدع فتيراغن ازمت ان گنزب كوسخ كم زخل يأمن بارسا نز برازيلاوي كاب نو كامب كوص ابز دليلو اب قدمي دو كم زيتبل مبصحة اتياتلو نيريا سلازي رافينيا ناب سعودك خيد انتدع دليو اسبانيويت كلب كينيو مفناو كال مرج اخم زي بالله منشطات اسبانيا يردوم اقديما نا انتوني غوردن كم نيوكاسل زفرمت بارسا كبرو سنسيرا نجوليان الفارزون كتمصت حسب كم زلا يفلت سلازي مشط رافينيا ام مسرح مسغغار الفارز بفينانساو طمامتا اقداسنت كهلو كم زخل يحبر الهلال اتسقاطاي ناب سعودي برو ليج انتدع مصيو كابتي ابارسا زرخبو زنبره 4 عصف مهيا كم تويا تحبر بمسرت موندو ديبورتيفو زرقحتو حبريتا اتودع 19 عمت تسقاطاي ابارسا عمتاوي 13 مليون ايرو يو عمتاو اتزلو ناب الهلال بالزخيد كن عمتاوي 48 مليون ايرو تقربوا لزلم رافينيا ابكرامات نايكل التشحن 24 كم نو كامبوس يو ناب كلبات السعود عرب كخير حسيبو كم زنبري بعدو زغلص ممصا هنس فليغن مستا اسبانيويت كلب كصنح كم زغبرو يغلص ገለገለ ሰልጠንቲ ናይ ዋንጫ ዓለም ብቕዓት ርኢኻ ተጻዋታይ ምግዛእ ሓደገኛ ይዝብል ኣረዳድኣ ክህልዎም ከሎ ገሊኦም ከዓ ዋንጫ ዓለም እቲ ዝበለጸ ድኳን ናይ ተጻወቲ ይዝብል ኣጠማምታ እዩ ዘለዎም ኣብዚ ናይ ሎማ ዓመት ዋንጫ ዓለም ብዝሒ ሸቶታት ከም ነፋስ ይዝውንጨፍ ዘሎ ድሮ ካብ 28 ፀወታታት 89 ሸቶታት ተመዝጊቦም ክልተ ብሉጻት ሃትሪክ ድማ ተራእዮም ኣለው ኣመዝገብቲ ሸቶታት ዋንጫ ዓለም ናብ ፕሪምየር ሊግ ዝኣትውሉ መንገዲ ይኽፈት ዶ ዝብል ሕቶ ድማ أبستفاليا مع كنازينا زقاوح زلويوم ليونيل ميسي أنصار ألجيريا زي الساعة هاتريك دحر مسرحو تمالخا كندا نقطر شدش تبادو أبز جفلقتلو جوناثان ديفيد كم ميسي سلسة شتتات بمزقاب هاتريك صريح اللوم أبستاديم بانكوفر زنبرو 5 شح كنداويان دما هاجروم أب تاريخا شمون تجزية أوانش عالم أبستفتنتلو نايفل معاوض كتمزقب بأكل تعذيبهم كدم جوناثان ديفيد نز تاريخ مسنادو يوهان مانزامبي تغيرو نميدا بمئتاو ابت سويزرلاند نبوزنيا 4-1 سعرة المشت كلت الشتتات كمزقب كيلو نيريوم ات سويزرلانداوي بأسرع عمتن كلت ميتن 4 معلتاتن ات زنعسة اوانش عالم كلت تويكا لعليو زمزقبه نايفلما تسقاطاي كوينو اللوم بزن ماين مربب حبريتا بي بي سي تركبن مع كنازينا ديفيسن مانزامبن ابزمت عمت سبورت اب بريمير ليج رأيو كمزخلو زصحفا زلوام هاجراويت كانتا إيطاليا كوانش عالم انت بخارت انت وحدقن نيوشت عدا كلب حدش تاريخ قليس ألام ازي ماليا كندا وديو ابرق سقطر هاتريك سرح ديفيد دحر 4 عمت نفل ماغزي هاتريك سرح زلو تسقاطي جوفينتوس يخوينو زلوم دحرتي باولو روسي ابشان 980 كلتن ابلع البرازيل زمزقبو مالتيوم ود 16 عمت ديفيد فلما ابل جمايت كلب جانت صنيعو مس فرنسايت كلب ليل دحر مصواتيو ناب جوفينتوس تسغاغيرو ولا كوا قدم وانچ عالمون غلغله كلبات بريمير ليج عيني كم زود قالو يغلص انت نبره بزي اوانچ عالم جمير وزلو بلص بقعت گن ناي بريمير ليج عدلو كقلاطف كم زخلي امن درو ناي كل غزي امزغاب شتو كندا خوينلو ابزلو غزي دما نيوكاسل نمونانو طلب كتقرب مخانا يحبرالهم جوفيون ناي كرامات باجتان متعرراي از كرامات واغا زركبلو زبلص اغزي مخانيا تامن مانزامبيون لكع كم ديفيد ايخون اب زقصل صوتاتات كنريو ينا زبل حفشاو طمامتاي اب قدمي يزلو
ግጥም ሃገራውያን ጋንታታት ስዊዘርላንድን ቦዝኒያን ክሳብ 74 ደቂቃ ሸቶ ከይተመዝገበ ድሕሪ ምጽንሕዩ ማንዛምቢ ተቐይሩ ኣትዩ ቀዳመይትን ሳልሰይቲ ሸቶ ናይቲ ግጥም ኣመዝጊቦም እዚ ተጻዋታይ ንሓላው ልዳት ጀርመን ማኑኤል ኑዌር ከም ሞዴሉ ገይሩ ኣብ ናይ መንእስያት ጋንታ ከም ሓላው ልዳት ኮይኑ ዝጻወት ነይሩ ሕጂ ግን ንቕድሚት ዝውንጨፍ ኣከፋፋሊ ኮይኑሎም ዝሓለፈ ወቕቲ ፍሬምበርግ ኣብ ቡንደስሊጋ ብሉጽ ውጽኢት ሒዛ ኣብ ዩሮፒያን ሊግ ተኣቱ መሪሕ ተራ ከም ዝተጻወተ እዩ ዝእመነሉ ናፖሊ ቸልሲን ዩናይትድን ድሮ ዕድሚኡን ብቕዓቱን ኣብ ግምት እትየን ዓይነን ኣውዲቐን ኣለዋ ትማላ ሐሙስ ኣብ ስታዲየም ሎስ አንጀለስ ማሊ ሃገራዊት ጋንታ ስዊዘርላንድ ወዲው አንጻር ቦዝኒያ ዘርአዮ ብቕዓት ድማ ዘየጠምታ ይነበረን ነታ ኣብ መበል 97 ደቂቃ ዝተረኽበት ፍጹም ቅላዕ መቕጻዕቲ ግሬን ቻካ ገዲፍሉ እንተዝነብር ከዓ ሜስን ሮናልዶን ዘይረኸብዎ ክብሪ መረኸበ ነይሩ ንሱ ነታ ፍጹም ቅላዕ መቕጻዕቲ ባዕሉ ሃሪሙ እንተተመዝግባ ነይሩ ድሕሪ ፔሌ 1958 ድሕሪ ኤድሞን ኮነን ከዓ 1934 እቲ ዝነኣሰ ኣብ ዋንጫ ዓለም ሃትሪክ ዝሰርሐ ተጻዋታይ ምኾነ ነይሩ ስዊዘርላንድ ግን ቅድሚ ጋንታ ዝስራዕ ስለ ዘየለ ጸብለልታ ሸቶ ኣገዳስ ምዃኑ ተረዲኣ ብቻካ ክትረምያ ወሲና ኣብ መጋቢት ናይዚ ዓመት ኣርሰናል ዩናይትድን ቸልሲን ብወግዒ ነስተጻዋታይ ከጣይቃሉ ጀሚረን ነይረን እየን ብኸምሲ ዘለዎን ተዳቐልፂሉ ከዓ እዘን ጋንታታት ብፍላይ ዓይነን ከምዘይ ሓስያሉ ርዱእ እዩ ማንቸስተር ሲቲ መስርሕ ምስግጋር ኢልዮት ኣንደርሰን ኣብ ዝመጽእ መዓልታት ክትውድኦ ምዃና ፋብሪዚዮ ሮማኖ ኣፍሊጡ ዝሓለፈ ዓመት ስፖርት ማልያ ፎረስት ወዲዩ ብሉጽ ብቕዓት ዘርአየ ኣንደርሰን ናብ ኢትሓድ ዝመጸሉ ኩነታት ንምፍጣር ብዙሕ ውረድ ደይብዩ ክካየደሉ ጸኒሑ እዚ ወዲ 23 ዓመት ተጻዋታይ ሃገራዊት ጋንታ እንግሊዝ ኣብ ልዕሊ ክሮኤሽያ 4-2 ዝተዓወተትሉ ግጥም ብሉጽ ምንቅስቓስ ድሕሪ ምርኣዩ ከዓ እቲ መስርሕ ምስግጋሩ ካልእ ዝኸፍአ ነገር ከየምጽኣለያ ሲቲ ተቐላጢፋ ክውዳእሉ ጠለብ ኣቕሪባ ዘላ ፋብሪዚዮ ሮማኖ ከዓ ኣንደርሰን እቲ ቀዳማይ ሓድሽ ተጻዋታይ ኤንዞ ማሬስካ ከም ዝኸውን መስርሕ ምስግጋሩ ድማ ናይ መወዳእታ መልክዕ ሒዙ ከም ዘሎ ኣረድዮም ሮማኖ ኣብ ናይ ኤክስ ሕሳቡ ነገራት ብኸም ዘለዎን ተዳቐልፂሉ ኢልዮት ኣንደርሰን ኣብ ሕብራት መንግስታት ኣሜሪካ ሕክምናዊ ምርመራ ገይሩ ብወግዒ ተጻዋታይ ሲቲ ክኸውን ክብል ጽሒፉሎም ኣንደርሰን ነቲ ናብ ሪያል ማድሪድ ዝኸደ ወዲ 31 ዓመት በርናንዶ ሲልቫ ተኪኡ ኣብ ኢትሓድ ሓደ ካብቶም ቀንዲ 11 ተጻወትቲ ማሬስካ ከም ዝኸውን እዩ ዝግለጽ ማንቸስተር ሲቲ ኤንዞ ፈርናንደዝ ምስ ማድሪድ ክትጻወት ድሕሪ ምስምምዑ ኣብ ኢልዮት ኣንደርሰን ጥራይ ክትሕጸር ከም ዝተገደደትን እዚ ድማ ንመስርሕ ምስግጋር እቲ እንግሊዛዊ ነዳዲ ከም ዝወስኸሉን እዩ ዝእመን ሪያል ማድሪድ ንቾመናይ ኣብ በርናቡ መጻኢ የብልካን ኢላ ብወግዕን ብምፍላጣ ሊቨርፑልን ዩናይትድን ነተጻዋታይ ከዘራርብኦ ከም ዝወሰና ተፈሊጦም እዘን ክልተ ጋንታታት ድሮ ንወከልቲ ተጻዋታይ ዝዘራረብሉ መዓልቲ ክፈል የለን ከም ዝሓተታ እዮም ምንጭታት ዘረድኦም ሪያል ማድሪድ እተጻዋታይ ዋላኳ ኣብ ናይ ልምምድ ቦታ ምስ ቫልቨርደ ብዘርኣዩ ሕማቅ ዲሲፕሊን እንተተቆጥዐት ናይ ምሻጡ መደብ ከም ዘይብለያ ኣፍሊጣ ነይራ ምምጻእ ሞሪኖ ናብ በርናቡ ግን ኩሉ ነገር ከም ዝቀያየሮን እተጻዋታይ ድማ መጻእ ከም ዘይብሉን እዩ ዝግለጽ ዘሎ ንኮናተ ዱምፍሪስ ኩኩሪያን በርናንዶ ሲልቫን ናብ መሳርዑ ድሮ ጸንቢሩ ዘሎ ሞሪኖ ናይ ኤንዞ ፈርናንደዝ ሮድሪን ማቲያስ ፈርናንደዝን ጉዳያቱን ኣብ ቅድሚኡ ኣቕሚጦም ዘሎ ማይክል ኦሊሶን ዋላኳ ሙኒክ ኣይከውን ኒላ ተወጭጭ ገና ማድሪድ ይእዳዋ ኣይመለሰትን ዘላ እዚ ኩሉ መስራሓት ምክያድ ድማ ማድሪድ ቾመናይ ካብታ ጋንታ ክወፅእ እቲ ክትእትወሉ ትኽእል ወይ ከዓ ክለባት ሒዘንኦ ዝመጻ መጠን ገንዘብ ተፍልጥ ዘላ ሊቨርፑል ነስተጻዋታይ ገና ኣብ ሞናኮ ኸላ ምስ ማድሪድ ከም ዝተባኣሰትሉ ዝፍለጥ ኮይኑ ሕጂ ከዓ ተመክሮ ደሊቡ ክመጽእ ሓንጎ ፋይላ ከም ተቐበሎ ይዝሕበር ዩናይትድ እውን መስመር ምክፍፋላ ኣብ ምሕዳስ ዝሰርሕ ብምህላዋ ከም ኣማራጺ ሒዛቶ ከም ዘላ ምንጭታት የርድኡ ማድሪድ ካብ ፈረንሳዊ ክሳብ 87 ሚልዮን ፓውንድ ከም ትጽበዮም ምስ በርናቡ ቅርበት ዘለዎም ወገናት ዘረድኡ ዩናይትድ ብኽብሪ ዋጋ ካብ መስርሕ ምስግጋር ቶናሊን ኣንደርሰንን ከም ዝወጸት ዝፍለጥ እዩ ሊቨርፑል እውን ክንድዚ ዝኣክል ገንዘብ ከም ዘይትኸፍለሉ ዝገልጹ ወገናት ኣለው በዚ ከዓ ማድሪድ ዋጋ ተጻዋታይ ኣጸቢቓ ከተውርዶ ከም ትግደድ ይንገር ሓድሽ ሰሌዳ ፕሪሚየር ሊግ ዓመተ 2026-27 ኣብ ዝወጸሉ ዘውዲ ሻምፒዮን እዚ ውድድር ሒዛ ዘላ ኣርሰናል ምስታ ካብ ክለባት ሻምፒዮንሺፕ ዝሓለፈት ኮቨንትሪ ቀዳማይ ጸወታ ከተካይድ በፂሕዋ
أرسنال عربي إسران حد النحاسية مس كوفنتري نبريمير ليج تخفتو كوفنتري دحر إسران حمشتن عمتاتيا ناب كلبات بريمير ليج سجيرة زلام أب تحتي على ينت مايكل كاريكس تمحيشت يونايتد ون لكع كم أرسنال قدام يتصوتا قدام إسران كلت النحاسة أنصار حداش كامتا حال سيتي يكخون مدبوس إلا زلام كاريكا أبزعلت كم قوامي أسلطان مانشستر كوينو قدام يتصوتو زكايد اللو علت كتصبصبيوم أرسنال قدامي صوتا أميدا إمريت ستاديوم كون كله يونايتد جن نام معراب يوركشاير كيدا أنصار حال سيتي كتقدم يونايتد هر عصر تعمتها نفل ما جزيا قدامي ناي بريمير ليج صوتا كاب أولترافورد وصيا كتكايد مدب وصي إلا زلم ندحريت كام مملاس نسكل لازم لتقط توتنهامون كام ميدا وصايا أنصار برنتفورد قدام إسران كلتن حسن مشت كتكايد مانشستر سيتي ليفربولن سنبت إسران سلستن حسين فالماي ناي بريمير ليج من كايدا سيتي أنصار بيرنماوث ليفربول كا أنصار نيوكاسل ينكجمرا كلتين غانتاتات اب تحت حدش علاينت مالت سيتي اب تحت انزو ماريسكا ليفربول كا باندوني راولا تمريحين ناي عمت سبورت كلتشحن اسران شدشتن اسران شوعتن ناي بريمير ليج وددرن كفلما مس سيتي تقطم بيرنماوزون بحدش اسلطانيا ماركو روس تمريحا كتجمر حدش اسلطاني انصار كال حدش اسلطان مخانيوم كال حدش اسلطان زقصره تشيلسي جن كسابسوني نالونسو اي كتفتنونيا ألونسو أب قدامي تصوتو أنصار فولهام أب قطم ناي معراب لندن دربي كتصمبري عج أو دي غزلهم أبزون انتخونا كلت تحدش تأصلت انتيم كفتاتونو فولهام ماركو سيلفا قديفوا بمخارو قناق صاب حجي من كم زعليا أيفلت أتنزلام أب كلبات شامبيونشيب حدا عمت رايت انيحا نا بريمير ليج تمليسا زلا إبسيوش تاونون نا بريمير ليج أنصار ساندرلان قد إميا كتجمروم عسرت شدشتنا حاسة أبو قطم وانشا كومينيتي شيلد أنصار مانشستر سيتي تقطم أرسنال مس كوفنتري أميداك قدامي صوتا دحر مكيادا ناب أستون فيلا خيدي أخد صوت أبزغت سألت صوتا نتشلسي دحر معداما دما بتقطع ناب ساندرلاندن برايتن انكت كيديام أرسنال 30 جنبوت كلتشحن عسران شوعتن ون أنصار برايتانيا أب إمريت ستاديوم نيمود داتا قطما كتكايد أرسنال ولا قواني كوفنتري جنا بقاشا كترخبا بمخانا قدامي صوتا كم فوكيس كقل زغل انتخونا أكتاتيلا أنصار شامبيون يوروبيان ليج أستون فيلان ناي كتما لندن دربي أنصار تشيلسي كتقط بمخانا جن قليل قدامي سليدا أي مسلن أرسنال مس سيتي أب حداريا كتراخب أب تحساسكا مس توتنهام كتقطميا أنصار يونايتد جن كنا بعلدتن حدش عمتن يختراخب أب اوان بوكسين ماتشكا نا بالاسن فولهام نجيشا تقبلو صوتا كهلوايو زافي ألونسو حدش تكتيك أميدا مستتصوتو كلالي دلاي جبران قدامي صوتو أنصار ناي لندن دربي فولهام مبصحو كي أخلو بدحريون نابت حدقنيا برايتن كيدي كقطم كاب أزغد دخا دحر برايتن شامبيون أرسناليات صبيو زلام ليفربول قدامي صوتا أنصار نيوكاسل مخانو كم عبد صوتا زغصر كوانتخونه نيوكاسل أبز حلف عمت سبورت أبرئس مدكاما بلوصات تسعوتخا أبز كرامات قريفهم من تداخيدهم ناندوني راولا زي كشجرو يخليهم أبز غصل صوتاون فورس إبسويتشن بيرنماوزن بتقطعتالي يصبيو بمهلاون دحان سليدا كبهالي يخليهم سيتي اتفتان تبلو قدامي صوتا أبرابعي سومنيا كترخبو ناب أولترافورد كيدا أنصار يونايتد تقطملو صوتا قدامي صوتا أنصارتا صوا بريمير ليج ناي زحلف عمد كتفانوا زغبرتا بيرنماوث كخون كلو زقصل صوتا اجن أنصار بالاسن كوفنترينيو كاريك بستاستيكاو صبصاب زحش سليدا زبصحو كبهال يخليو أنصار غاشا غانتا هال سيتي دحر مصواتو دقيمون نخالق حداش غانتا إبسويتشيو أب أولترافورد كأنجد بدحريو خا ناب إيفرتون كيدو كتصاوتيو لكع كم سيتي قدامي زخبه فتنو أب أولترافورد أنصار سيتي كخون أرسنال أب غزي بعلدتن حدش عمتن نشمون تتخطط على صوتات كاب كتما لندن كي وصت ياخت قطم أما جمريا تحساس ناب توتنهام كتكيديا أفرق تحساس نيونايتد كتانجريا أب بوكسين داي ناب بالاس كتقعزيا مودا تحساس دما ناب فولهام كتجيشيا أرتيتا أبز صعوق ناي ولدر سليدا بقعزو كمتسن زخل دخام أقليلو كواخب بحال زخل انتخونا أبتي قرار غزي دارغا خلو ناي كتما لندن درب مخانوغن أقليل كازرق أيكونن ريال مدريد نتي زيدك أساتو لزلا مايكل أوليسن مفرام 191 مليون باوند قريبا كم زلا من شتا تفليت
ሓለፍቲ ማድሪድ ንሳልሳይ ተኸታታሊ ዓመት ብዘይ ዋንጫ ከይወፁ ንኦሊሰ ናብ በርናቡ ንምምጻእ እዚ ኣብ ላዕሊ ዝተጠቕሰ መጠን ገንዘብ ሒዞም ናብ ሙኒክ ከም ዝኸዱ እቶም ምንጭታት ዘረድኡ እተን ንፍሎረንቲኖ ፔሬስ ፕሬዚደንት ሪያል ማድሪድ ክኸውን ዝሓገዝኦ መብፅዓ 150 ሚልዮን ዩሮ ንጁሊያን አልቫሬዝ ምዃነን እዩ ኣብ ዝሓለፈ ሰሙናት ተረጋጊጹ ነይሩ ሕጂ ከዓ 200 ሚልዮን ዩሮ ኮይነን ናብ ኦሊሰ መጽአን ኣለዋ ጋዜጣ ማርካ ብዘይካዚ ማድሪድ ክሳብ 220 ሚልዮን ዩሮ ናይ ምኻድ መደብ ከም ዘለዋ ኣፍሊጥ ኣላ ይኹን እምበር ዋላ እኳ ሪያል ማድሪድ ብዓይኒ ፋይናንስ ነዚ ፈረንሳዊ ንምምጻእ ፀገም እንተዘይብላ እቲ ፀወታ ግን ኣብ ኢድ ሙኒክ እዩ ዘሎ ክቡራት ተኸታተልቲ ነዚ ዕለት ዘዳለኽዎ ትሕዝቶ ብዝተፈፂሙሎ ስለምክትታልኩም የመስግን ሰላም ወሰናይ Topo Sport. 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 Topo Sport.